رجعت تاني الصراع واكدت لايران ان الحرب جايه لا محاله. وهنا بدا سباق التسليح. ايران بدات تسرع جدا في الموضوع النووي، وبدات تسرع في الصواريخ البالستيه، وبدات تسرع في انتاج المسيرات. وعلشان ما ننساش برضو، ايران اخطات بالتدخل بتاعها في سوريا وفي الثوره السوريه. حساباتها كانت مغلوطه جدا، واعتمدت على روسيا واعتمدت على الصين. وجه السبع من اكتوبر واتحركت الفصائل الفلسطينيه وحزب الله تجاه اللي ما يسموش. والقرار كان طلع هنا خلاص، ايران لازم تنتهي. النهارده في 2026 ترامب راجع بفاتوره قديمه. الموضوع ما بقاش في مجال للمناوره تاني ولا مجال للاتفاقيات. انت هتعمل اللي انا عايزه يا اما هنحارب بعض. المواجهه بقت وش لوش. امريكا حشدت كل اساطيلها وبقت في الخليج العربي، وايران خلاص اعلنت حد له شوق في حاجه، وبدات تضرب كل المصالح الامريكيه في الشرق الاوسط، وفتحت كل مخازن صواريخها وبدات توجهها ناحيه مصالح امريكا والكيان. الصراع اللي بدا في المطار سنه 79 وصل النهارده لنقطة الحسم، يا إما استسلام كامل لنظام طهران، يا إما انفجار شامل يغير المنطقة كاملة. والسؤال اللي بيطرح نفسه دلوقتي، هل إيران قادرة على مواجهة القوى العظمى؟ على أرض الواقع حاليا الواقع بيقول هي قادرة إنها تواجه، بس يا ريت تشاركوني توقعاتكم. هل إحنا قدام نهاية النفوذ الأمريكية في المنطقة ولا نهاية النظام في طهران؟